مجنونتي، أيتها المجنونة اهدئي، توقفي عن النطنطة هنا وهناك وداخل عقلي، ولا تقتحمي علي خلوة أفكاري. ألا ترين أنني لست وحدي في المكان؟ فهناك قلمي وأوراقي وأحاسيسي، وهناك أنت لم تغيبي لتعودي، فأنت سيدة المكان وسيدة الكلام والقلم وتلك الأوراق المبعثرة أمامي، وسيدة كل التعابير والأشواق والحب، وسيدة قلبي. مجنون من قال أنك مزعجة. أزعجيني واملئي حياتي إزعاجا، وهذا المكان صخبا وضوضاء وفوضى، وثوري فيه وتمردي، وتسلقي جسدي كالعنكبوت، واخترقي قلبي واسكنيه، وتسللي إلى عقلي في غفلة مني، وعدلي فيه كما تشائين، وبدلي وغيري كل قطعة فيه، واجلبي معك كل معداتك، وحلي وفكي كل البراغي، وبرمجيني أن أهواك دائما، وأن أحبك إلى الأبد. ملهمتي أنت، أجل ملهمتي، بكل ما فيك وفي حبك من حركة وسكون وهيجان وثوران وهدوء. فأنت مرة كالعاصفة، وأحيانا كالنسيم الهادئ، تتخللين روحي بسلام، وتتسللين عبر أحاسيسي، فتخلطين أوراقي، وتقلبين كل الأوضاع، وتديرين اللعبة لصالحك، وتمسكين الدفة. أجل هكذا أنت. أترين كم أحبك ولا أتوقف؟ اطلبي مني حبيبتي أن أتوقف أحيانا، أن أضع قلمي كجندي يضع سلاحه ليرتاح، فقد تنتهي مني كل هذه الأوراق، ولن يتبقى لي سوى جسدك أرسم فوقه دواوين شعري، وأخط تعابيري، وأنثر فوقه كلمات حبي وشوقي وغرامي. محمد الدحان، مجنونتي.